الله، حسبنا الله ونعم الوكيل. وك عباد الله. والمهم قطعوا عليا الماء، قطعوا عليا الضوء. انا قالوا لي ما غاديش نعطيك حتى شي حاجة. يخفوا عليا هادو اللي كنمشي مع عندهم دابا، راه ما كاينش كاع شي واحد اللي رضى كاع يهضر معايا. وفينا عباد الله هاد الحقوق ديالنا. انا عندي وانا 1956 عباد الله، انا شرفتو عباد الله. دابا رد ليا على البيت ديالي على حوايجي. هادوك ما غاديش يخرجوا حين تعرفتي علاش؟ قالوا لهم خليها تلوح ليوتو الفيديوهات. على ما كاينش قانون في البلاد. لا بلاتي نقول لك، واخا نوجه لهم واحد الرسالة. لا بلاتي غير. اخوان، الله يجازيكم بخير، دائما نحن كمنبر اعلامي نلتزم بالحياد ونستمع للراي وللراي الاخر ونحتفظ بحق الرد لكافة الطرفين. اذا الاخوان، الله يجازيكم بخير، هاد السيدة هادي الا شفتوا الفيديوهات ديالها كتخرج بهاد الخرجات، خرجوا الاعلام حتى نتوما يوضحوا واش ما درتيش شي شكاية. والله جي نقول لك، انا درت الشكاية العمالة، جات من اسفي ومشاو جدرميه معايا، تصوروا لي البيت ديالي وصوروا لي الحوايج ديالي. وصوروا لي ديك البلاصة اللي فين تردمات. راه غير ما جبت معايا دوك الوراق باش نوريهم لك، راه عندي كلشي الدليل. هذا الشيء اللي كنقول راه عندي الدليل، الا كان كذب راه كلشي عندي الدليل ديال هذا الشيء. راه غادي نحمل، انا محمله مسؤولية ديال هذا الشيء اللي كنقول. يا الضلاب غادي تكرق الشكاية مباشرة، هاتي تلا داري نسخانس دريت هذاك التداوي غير هذاك كلشي وغيانات ورا توا كي واتي راه تحمل على المسؤولية صغير اللي تيني. انا راه ما كان كذبت، ويصيفطوا لي الارباح تيشوفوا هذا الظلم اللي كيتمارس عليا عباد الله، والمسؤولين ديال الصويره. وانا شدرت لكم؟ واش من الذنب انا دايرة؟ واش من عباد الله، اش من الذنب دايرة؟ وعباد الله حسبنا الله ونعم الوكيل. روات لي هذاك اللي زرع على عنقي وبدا كيضرب فيا، وحتى واحد ما فكني وتيتفرجوا فيا. وكناكل العصا في المحطات وعباد الله. واش انا ماشي انا؟ قالوا لي راه انت غير زايدة في المغرب يكون عندك الحق، غادي يعطيوك حقك. الى عباد الله زايدة في المغرب حيدوا لي الله كان باش ما باقيش نكون مغربية. وحسبنا الله ونعم الوكيل. المهم تشوف لا المحسنين اللي راه دامي كيمشي السطر ديال غالوليات تيدي ازريق ما تيدي غار الشوارع عرفتي غير المحطة. ما زايدة. اذا ما تقدرش تمتنا. ما زايدة. الرسالة ربما غادي نرسلوها بالعربية. اخوان اصحاب ذوي القلوب الرحيمة، الدال على الخير كفاعلوه، فالله يجازيكم بخير. النمرة ديال الاخت الكريمة ولا لا غنعتبروها الام ديالنا حتى هي 0639 04 90 98. فرد مكفول للجميع، فالله يجازيكم بخير. اخوان المسؤولين ديال الصويره، فعلا الا كانت هاد السيدة هذه الكلام ديالها بصح، راه هادشي كيأثر في النفس، واكيد انه يأثر على كل من سيشاهد هذا الفيديو ولا هذا الروبورتاج. السلام الله عليكم متابعي مواطن نيوز، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. فعلا اخوان، اللي غادي يشوف هذا الفيديو هذا اكيد انه غيتاثر كيف ما تاثرنا حنايا بهاد القصة اللي غادي تعاود لنا الاخت الكريمة. من الحاجة السم صوتها على بطنك لحيت نيت اللي بغيتي، راه غادي نهضر بالشلحه ونهضر بالعربية باش يفهموني الناس، راه عارفين الناس اوليدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا الناس، يا المجتمع ديال المسلمين، واش انا كان عندي شي حق ولا ما عنديش؟ انا غادي نهضر دابا بالعربية وشوية غادي نهضر لك في الشلحه. الامازيغية واخا من الحاجة. دابا وليدي انا لا غادي لا بلاتي غادي نقول لك انا سميتو اشكي اشترى ليا من الحياة ديالي. هاد الناس ما عرفت شنو ديت ليهم، ما عرفت اش بينو وبينهم. راه النهار اللي مشاو الوالدين نكروني كاع، اما هاد اللي كناكل العصا. ما تبداي في القصة قولي لنا فينا بلاصة بالضبط انت امي الحاجة. انا غادي نقول لك هنا بلاصة، على انا ما غادي نكر البلاصة اللي لا سميتو. انا راه تخلقت في واحد الدوار كيقولوا ليه تلمنت، والجماعة سيدي غالم. انا راه la carte ديالي عندي، ها هي غنوريها لك. ماشي مشكل ام الحاجة. انا تزدت في الدوار تلمنت وتسجلت في الدوار تلمنت وسميتو الجماعة سيدي غالم. والقيادة بيزداد. والعماله؟ العمالة صويره. انا دابا هاد الناس اودي حسبنا الله والعمل الوكيل. ديويس تمغارتنس تمغارتي يويس، حسبنا الله والعمل الوكيل. راه داك الشيء اللي دوزو عليا راني ما كيدوزوش الناس على خوتهم. راه تكرفس عليا ودا ليا الملك ديالي، ودا ليا اللوز ديالي، ودا ليا الزيت، ودا ليا اركان. ما عمرني دقت فيه شي حاجة من نهار اللي فرقوا. نهار اللي فرقوا بعدا راه ما عيتوش ليا. الا عيتوا ليا يقولوا لي راه انت كتكذبي، راه عيطنا لك. كلشي جمعوا الورثة الى انا. قالوا لك داك الشيء اللي بغيتي قالها ليهم هذاك اللي مات في سيدي بيبي. راه دابا ولادو تناسبوا معاهم وتيعيروني بان هو انا مسطيه. راه لاحوني في واحد اليوتيوب عند واحد السيد كيقولوا ليه ايوب في صويره. ملي يلاه بديت انا في هاد اليوتيوبات، بهاد الفيديوهات اللي يلاه بديت فيهم. يعني باقي دزتي مع مجموعة من المنابر. وانا ما خليت وليدي حتى بلاصة. الحق ديالي صافي طغاو، ردوه الظلم. انا مظلومة وتيمشيو معايا الناس اللي كيلوحوني في ذاك. ايوب مشى معايا حتى البيت ديالي، صور الحوايج ديالي. قلت ليه هنا فين قابلت امي، وكان قابلت امي ديك الساعة تما في هذيك الدار. كيسدوا عليا وولادو كيسدوا عليا البهايم. ها الناس ديال الدوار تلمنت يقولوا لي الا كان كذب، يقولوا لي راه انت كتكذبي، راه انت مسطيه. راه الناس اللي كيجيو عند الوالدة راه شافوني، راه قابلت تما الوالدة وسدين عليا داك مبارك اللي تحول دابا لسيدي بيبي. الحاسي البقرة سد عليا الحمير في الطريق. راه الناس كيشوفوهم اللي كيجيو عند الوالدة يزوروها. وهذاك سد ليا البايم سميتو، كنسد البيت باش الا كاينين البايم كنسد البيت ونشطب ليهم. ما عمر جابوا ليا حتى الباكيه ديال التيدي يجيبوها غير لمهم. قطعوا عليا الماء، قطعوا عليا الضو. انا قالوا لي ما غاديش نعطيوك حتى شي حاجة، وكل شيء تينخدو. عمر شي واحد جاب لي حتى الكاس ديال اللبن غير لمهم. وتكرفسوا عليا انا والوالدة. صبرت كلشي على داك الشيء. غير بلاتي لا بلاتي. شوف اجي نقول لك، انا دابا كنهضر ما تجبد لي لا الولاد، ما تجبد لي انا دابا. علاش ما كاين السبب؟ لا غير بلاتي نقول لك ما عرفت شنو السبب. هاد الناس حاقريني. واش لا دار ثروة؟ هاد الناس حاقريني. لا بلاتي غير نقول لك، هاد الناس حاقريني، تعداو عليا حين تنالوا ليا. ما عنديش الراجل، حاقريني انا من صغري هما حاقريني. راه الا بغيتي كاع نعاود لك، غير ما بغيتش نعاود من القيس من الاول كلشي اشنو طرا ليا حتى هربت من البلاد ومشيت لاكادير. تما فين دوزت الحياة ديالي. وكنجي عند الوالدين، وديك الساعة باقي با باقي سميتو كنخدم في الفيرما ونجيب سميتو داك الشيء كياكلوه هما. انا راه الناس يعرفوني بان هو انا غير هربت، راه هما اللي عذبوني. هذاك اللي تحول لسيدي بيبي الحاسي البقر سميتو هو ولادو اللي غادي نسمهم، غادي نسم باش ما يقولوش تنكذب. راه هو اللي السبب ديالي تا سميتو. كنت جوجت لواحد البلاصة كيقولوا لي هاتوني، ملي تيعصيني هذاك راه دابا مات. رجعت لدارنا تيعصيني وسد عليا البيت 8 ايام وسكت البيت ديالي. وديك البيت نيت فاش كاينه دابا انايا وبا وامي كاينين في الدار البيضاء ديك الساعات اللي انا صغيرة. وحيدت الدفة وهربت ومشيت لاكادير. تما فين دوزت حياتي. دابا انا هاد الناس ما عرفت راه تيتناوبوا عليا، راه تيتناوبوا عليا. اللي شدني يعطيني علاش ندور يعيا مني نمشي ثاني للبلاصه. راه كيتناوبوا عليا مني انا صغيرة، ملي عندي 13 عام انا في العذاب كناكل عندهم العصا، ما عمر اعترفين بيا. دابا راه مشاو الوالدين لقاو داك الشيء اللي بغاو، قالوا لي كنتي ماشي اختنا. انا عندي la carte ديالي. وعلاش هاد المقدم دار لي الشهادة السكنة؟ علاش هاد القايد سينا لي الشهادة السكنة؟ علاه انا يكون ماشي ما عنديش الشهادة الادارية ديالي ديال الحلال المدنية بان انا اختهم، بان انا الوريثه، بان هو انا كنتسال ليهم. علاش دايرين لي هاد الشيء؟ يقولوا لي انت ماشي منهم، سيري بحالاتك. ما انا ماشي كنطلب حقي وتيردوا لي حقي باطل. انا فين ما مشيت تسدوا عليا البيبان، فين ما مشيت تسدوا عليا البيبان. نهار اللي عمرت الشكاية للوكيل العام فاسفي، جاو سميتو جابوا الكاميرات، مشاو خو هذاك اللي كيعصيني مشى دا الكاميرات من هنا ودار عليا الكاميرات. الا خرجت يعرفوني، خرجت الا دخلت يتبعوني، الا تبعوني الاولاد ديالهم يضربوني بالحجر. وكاينين الخدامة ديك الساعة ديال الحصاد، وخرجت مرت ولدو. واش كتسالني يا بنت النجم شي حاجة في دار با؟ واش كتسالني يا بنت دار با باش يعصيوني يقولوا لي سيري بحالك؟ واش مشيت للبلاد ديال باهم؟ راه هذيك ديال با، وانا الوريثه مع اللي سيطر عليا وعذبني وكرفسني، حاسبني والله ونعم الوكيل، وخرجني من البلاد والديا، وخرجني من بلاصة والديا. الله يخرجوا من رحمه الله. انا ما خليت فين تصورت، مشيت لشوف تيفي، مشيت لعند هذاك ايوب، دابا ما بقاش كاع بغى يدير يسجل معايا. المهم اللي مشيت ليه علاش ما بغاش يسجل معاك؟ خاف منهم، قال لي يا بنتي سير الله يسهل عليك، انا ما غاديش نبقى نسجل معاك. يمكن جاو عنده ما خرجوش، هما ما خرجوش بشي توضيح. لا شوف اجي نقول لا هادوك ما غاديش يخرجوا، حين عرفتي علاش؟ قالوا لهم خليها تلوح الفيديوهات على ما كاينش قانون في البلاد. لا بلاتي نقول لك، لا بلاتي غير اخوان الله يجازيكم بخير. دائما نحن كمنبر اعلامي نلتزم بالحياد ونستمع للرأي وللرأي الآخر ونحتفظ بحق الرد لكافة الطرفين. إذا الإخوان الله يجازيكم بخير، هاد السيدة هادي الا شفتوا الفيديوهات ديالها كتخرج بهاد الخرجات، خرجوا الاعلام حتى نتوما يوضحوا واش ما درتيش شي شكاية. والله جي نقول لك، انا درت الشكاية للعماله ومشات للقياده ما جاوبوش عليها. علاش ما جاوبوش؟ الله اعلم. انا ما غاديش نقدر نتهم حتى شي واحد. مشيت يعني انت بكامل قواك العقلية. وبلاتي غير نقول لك، سمح لي نقول لك هاد الهضرة، راه قال لي واحد راه عندي النمرة ديالو، قال لي وسير من الطرف ديالهم، قال لي شوف وسير بقى يضحكوا عليك تما، تلوحي لي يوتيوبات وتا يسكت لك القلب، راه غير كيضحكوا عليك وتيربحوا الفلوس على ظهرك. القانون في البلاد. لا قال لك ما كاين القانون، قال لي راه 3 سنين دابا ولاح عليا الباطل، راه عندي المحضر، لاح عليا الباطل ديال الشفرة، وبينا هو باغي يدخلني الحبس، وحكمت عليه المحكمة بال sursis والختيه حين تدور الفلوس، وحكمت عليه المحكمة. راه عندي المحضر، الا كان هضر بالكذوب راه عندي الادلة. انا ما كنهضر على الحق. دابا راه كان يردم ليا واحد النص في البيت، ومشاو جدارميه ملي عمرت الشكاية للوكيل العام، جات من اسفي ومشاو جدارميه معايا، تصوروا ليا البيت ديالي وصوروا ليا الحوايج ديالي. أيوة. وصوروا ليا ديك البلاصة اللي فين تردمت، راه غير ما جت معايا دوك الوراق باش نوريهم لك، راه عندي كلشي الدليل. هادشي اللي كنقول راه عندي الدليل، الا كان كذب راه كلشي عندي الدليل ديال هادشي، راه غادي نحمل، انا محمله مسؤولية ديال هادشي اللي كنقول. انا راه ماشي مسطيه، كنطلب عباد الله حقي، وانا سنين وانا عباد الله، انا عباد الله 3 سنين وانا 4 سنين، انا كندور، انا كنكري في الاوتيلات، انا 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 غير ضايعة في الزناقي، وتيحرشوا عليا، وجات واحد الجمعية لقاتني، ها هما غادي يسمعوني، لقاتني ناعسه في الزنقة في صويره، وصوروني ومشاو معايا، مشاو حتى للقياده في بيزداد، الله اعلم. لقيت عندهم واحد السيد غير دخلت خرج، ودورهم باش ما باقيش يعطيوني الوقت، ومشاو معايا بغاو يصالحوا القضية، قال لهم حشومه، وراو هذيك التصويره اللي فاش انا ناعسه، وسمعوني هذوك اللي مشاو معايا، ديك الجمعيات اللي مشاو معايا في الصويره، اللي قلتوا لي راه غادي توقفوا معايا، الا كان كذب قولوا لي انت راه كذابه، انت راه مسطيه. مشاو معايا زعما راه مساكن ما خلاوش، عيطوا لهذاك المجرم اللي كان يعصيني ويعذبني ولاح عليا الباطل بغا يتقلني الحبس، عيطوا لي قال لي واش هذه عمتك؟ قال لي هي، قال لي هذا البيت ديالها، قال لي هي، قال لي وعلاش تتعصي؟ قال لي انا ما عصيت، تصور انا عصاني ومرمني. مشيت للفقيه شافني الجعكوكه ديالو، شاف الحوايج ديالو، ملي جا عند القايد استدعاء القايد، جا عنده حلف في المصحف الكريم ما عصاني ما شافني. هذاك راه ما يخاف حتى من اللي خلقه، يخاف من القايد ومن هذا. قال لك انا عندي النفوذ وعندي قال لي عندي النفوذ، عنده النفوذ، ايوا وعندي المعرفة والله شي. قال لي سيري، قال لي ها ودنك عضو، راه ما صورتي مني والو، راه 3 سنين وانت كتطلعي وتهبطي، بلاتي تطلعي وتهبطي في المحكمة، وسيري طلعوا وهبطي في المحكمة، تتموت في الدرج المحكمة هكا. قالها لي. يكون عندي فين نسجلو راه غادي نسجلو. ومشى معايا مسكين القايد، مشى معايا الخليفة. السلطات داروا خدمتهم بعدا. يا بلاتي نقول لك، مشى معايا القايد، مشى معايا الخليفة جزاه الله خيرا، مشى معايا المقدم، هذوك الناس ديال الدوار جاو معاه حتى سميتو الدار ديالي. قال لخويا سعيد، حتى خويا سعيد معاهم، قال لهم، قال خويا سعيد واش هذه البيت ديالها؟ قال لي هي. قال لي فرقتو؟ قال لي فرقنا، كل واحد خاد حقه. قال لي هذا البيت ديالها؟ قال لي هي ديالها. قال لي سميتو فرقتو بالورق؟ قال لي لا، فرقنا غير حبيا. المهم هادشي اللي قال خويا سعيد. المهم قال لي القايد وغادي ندير فيك واحد الخير، غادي تتبيع ليه وغادي نوقف معاك حتى تهزي حوايجك، نجيب لك جدارميه وسميتو المخازنيه تهزي حوايجك. قلت لي فين بغيت نمشي سعادة القايد؟ فين بغيت نمشي انا ما عندي قال لي ويلا سميتو، قال لي وتيعيرني قدام القايد، قال لي سيره المجنونة، سيره المسطيه قدام القايد. قدام القايد الا كان كذب يقول لي راه انت كتكذبي قدام القايد وقدام الخليفة وقدام المقدم وقدام هذوك الناس اللي كاينين في الدوار. كيعيرني قال لي سيره المجنونة، سيره، قال لي المسطيه، راه ما كاين شي واحد اللي يعطيك حقك، وكما كاين كاع شي واحد اللي غادي يعترف بك هكا. قال لي القايد سكت، هو سكت ودخلنا. قال لي هادشي اللي قال لي القايد سعادة القايد، قال لي هادشي اللي غندي انا، هادشي اللي في يدي حين داكشي، قال لي في المحكمة. المهم اخويا جيت بحالي، قلت لي انا ما بايعه معاه ما شاريه معاه، هذه بلاصة والديه، انا ما عندي فين نمشي، انا راه عندي 61 عام، راه ماشي عندي la retraite وعندي سميتو ندرك في ندير مازال الدار ولا سميتو، راه انا كنكبر ماشي كان صغار. واش انا دابا مشرده؟ انا 3 سنين هادي وتيشوفوني الناس كاع اللي في الصويره راه كيعرفوني، الناس اللي كيعرفوني في الصويره راه بقيت فيهم شي كيحرشوا من البلاد، تيجيو من البلاد وتيهدوا، راه كاينين الناس اللي شافوهم راه كيهددوني، هادوك المجرمين اللي كيحرشوا عليا النسيب ديالهم اللي ساكن في الصويره، حين تيجي للصويره كلشي مخالط وتيعرف كلشي دوك الشماكريه اللي كاينين. ومشيت للبوليس قلت لهم اودي لا تقتلت، راه هادوك المجرمين اللي كاينين في البلاد هما اللي قتلوني، راه دابا انا تنتعرض للتعدف، الا مشيت للبلاد كيتعرضوا ليا في المحطة ديال الخميس مسكله، ها الناس اللي موالين التاكسيات اللي شافوني السيد كيعصيني قال لي ما غاديش تركب في التاكسي وضربني تا ولا الصبع ديالو. مشيت للقايد ومشيت وما بغاش يخليني هذاك الكاتب ديالو اللي كاين في الخميس مسكله، ما بغاش يخليني ندخل عند القايد، وبقيت في واحد الشاف ديال المخازنيه قال لي دخلها، قلت ليه هنا فين غادي نبقى؟ تيخرج القايد وملي سميتو عرف راسو ما غاديش نمشي ودخلني عند القايد. قال لي القايد عمر لي الشكاية باش تمشي للمحكمة، راه ما عمرش ليا الشكاية، راه باقي عندي هذيك الورقة اللي كتب ليا. وشاف القايد خرج كيتفلى عليا هذاك الكاتب ديال القايد، كتب لي ديك الشكاية بالعاني بحال الا كسميتو، كتبها ليا غير بالستيلو ماشي كتبها ليا بالداكتيلو باش نديها للوكيل. وملي شاف القايد خرج دار بحال لا سميتو توالي داك الشيء، قال لي وسير اخرج سير، قال لي اخرج سير، قال لي اخرج دي ديك الشكاية ديالك. هلا غادي ندي الشكاية مكتوبة بالستيلو، اذا الا ديت هذيك الشكاية مكتوبة بالستيلو اذا هي انا مسطيه. قلت له ودعيتك الله تبارك وتعالى حين راه تتفلى عليا، انا دعيتك لسيدي ربي. ومشيت عند الجدرميه ديال الحنشان ديال طلات الحنشان، قالوا لي واش فين ما عرفت واش كتجي ولا الله تعالى اعلم. وشداتني يا وليدي ب les arrhes هكا ولوات ليا ديك les arrhes، شافوها الناس في الخميس مسكنه حان التاكسيات، والواليه هذاك لوات ليا هذيك les arrhes على عنقي وبدا كيضرب فيا، وتا واحد ما فكني وتيتفرجوا فيا وتيضربني بالطراشي في وجهي. والله وليدي لا اله حسبنا الله ونعم الوكيل. قالت لي هذيك المجرمة لابسه سميتو الجلابه حجريه ومرا كبيرة، قالت لي باقي مازال الدور هنا في الخميس، راه غادي نديوك نسدو نعصيوك ونسدو عليك حتى تموتي. هذيك اللي مع داك الكراكي حيت هذيك اللي شاداني هو كيضرب فيا قدام مالين التاكسيات والناس تيشوفوا فيا. مالين الحوانت دايرين هكا، كلشي عباد الله داير هكا، ما كاينش شي واحد. قلت لها طلقني راه بغيت نموت، وما بغاتش تطلقني. قلت لك تا قالها لهم راسهم شوية ماسك ليا القلب. وشكون هذا؟ فين غادي نلقى حقي يا عباد الله؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. وكوك عباد الله، واش عباد الله انا كنمشي للمحكمة وما كاينش شي واحد اللي عطاني حقي عباد الله، اللي مشيت يسدو عليا عباد الله. واش هاد المحكمة عباد الله مشيت كنطلب فيها حقي، حتى واحد ما بغاش يجي يعطيني حقي عباد الله. اللي مشيت عنده، مشيت للجمعيات، مشيت للجمعيات ديال الصويره، ما بقاو كاع بغاو يهضروا معايا، كانوا كيعطيوني الوقت وكيهضروا معايا ملي كانوا في هذيك الخيرية ديال الباب كوالا، كانوا شي وحدين كيعطيوني الوقت بعدا غير يرخفوا عليا. هادو اللي كنمشي مع عندهم دابا راه ما كاينش كاع شي واحد اللي رضى كاع يهضر معايا. وفينا عباد الله هاد الحقوق ديالنا، انا عندي وانا عن 1996 عباد الله، انا شرفتو عباد الله. دابا ردم ليا البيت ديالي على حوايجي، البيت ديالي اللي كان هديت لي هذيك الحاشية، دابا راه حيد ليها الحيط، راه طاحت ليا البيت ديالي على حوايجي. وعباد الله الا كتقولوا انتم انا مسطيه، وعطيوني البحث وصيفطوا البحث يشوفوا هذا الشيء اللي كنقول عباد الله. والبيت طيحوا ليا على حوايجي، طيحوها على حوايجي، انا راه ما كنكذبش. ويصيفطوا ليا البحث يشوفوا هذا الظلم اللي كيتمارس عليا عباد الله. والمسؤولين ديال الصويره، وانا شدرت لكم؟ واش من الذنب انا دايرة؟ واش من عباد الله، واش من الذنب دايرة؟ وعباد الله حسبنا الله ونعم الوكيل، وحسبنا الله ونعم الوكيل. وانا كناكل العصا في الطرقان، وكناكل العصا في المحطات. وعباد الله واش انا ماشي، انا قالوا لي راه انت غير زايدة في المغرب يكون عندك الحق، غادي يعطيوك حقك. الى عباد الله زايدة في المغرب حيدوا لي الله كان باش ما باقيش نكون مغربية. وحسبنا الله ونعم الوكيل في ابراهيم وما ويستريد اللي سنا جبدي اللي سنا رايب، حسبنا الله ونعم الوكيل فيهم. راه دوزوا عليا التشاكه، راه دوزوا انا في الاستعمار. واش كيقولوا لك الحق والقانون على المراة؟ وفينا هو هذا الحق ديالي يا عباد الله؟ يا الضلال بغاتي تكرق الشكاية مباشرة، هاتي تلا دارين سخانس دريت هذاك التداوي غير هذاك كلشي وغايانات ورا توا غنكي وهاتي راه تحمل على المسؤولية صغير اللي تينيق سكرق الشكاية مباشرة. اني غاسنا ودي على ربي دود من ميدنا اللي تينين ما معترفين بك غير ريق هاد الداشكين سماس اللي قدام مننا ديجي سناكرنا تيرا بردا غير هاد نكاري تينين خفتي غير ريكات قنفلا يغدوش كي غاد تسكر السرتا فيك سكر الشكاية دفع غير انني ويت الشهود ماني غير دي التويق الشهود هاتي تيجمين غير الا نغيات المنطقة يا تدرار طريشه وابلايا الجامعة تي غادي غزو كان يغني لا غني لا الجامعة غيلا ادي غير الجامعة وتيجمين يغاسكدوب يخص يتكلم خزنا البحث تساعدات القايد. راه انت مشيتي معايا راه شتي فين كاينه دارنا. واخا سامحي يا اميمتي الله يجزيك بخير، السلطات هذا القايد ولا المخازنيه سير الخدمة وكلشي شوف غير اللي تقصد تمتني تمدنا درس النفوذ، يعني يزل القانون فوق الجميع او لا لا غير تشطط في استعمال السلطة. الله اعلم اودي الله اعلم. انا شوف انا هما انا قلتها في المحكمة اش كي داتي كي نختغ المحكمة هاتي نختي الوكيل نختي سيدي الرئيس المحكمة نختي القايد نختي الخليفة نختي جدرميه ني غاسنا ودي غويد السادة اللي في الله يتعدان يخفتي غريكات انا كوراخت السكرت والو نكني دارنا انني ثلاث سايبه يقدر يغورت لي السايبه هاتي 3 سنين تكشمت المحكمة على الا بالجمعة ديوش كان داغينا هاتي كمية دعات كاع هاتي ناني وجدت كرا المسؤولة ديوش كان داغي غراينا هاتي اختاداتي ولد ماتونا تكا ما بعترف فيك لا المخزن لا نكني سير بحالك سير بحالك. انا ضايعة في الزناقي دابا كندور غير كزاخت اللي تغيلا انا كيستاوش كي غاد اش كي ديستاوش كي غنكي غيلا يا السيد كدير كوري غير 700 ريال النهار وهو غير اللي كيسكروا اللي هادوري. تكوري تخريد. عكودا واو هي واحد كوري غا البيت غما سندر الرحبة الزرع غين غير رجع لال غينا ترجيس كرون البيت النهار كوري تجيت اما تكتين المحطة اللي خدماتي غينا غتقوار غنكيتشا كلشي ناتي زراني كله. امزغ القهوة غمس اش كي امزغ القهوة غ الكرسي خلص غ 400 ريال غ الكرسي هاد بيت هاد قور غيشاد هاد الخميسه دوشكي غيلاد سميتو رجال اللي ما تشيدو رجال اللي ما ديك فنك الفلوس. واخا لاني مازيغن ما ديك فن الفلوس لاني مازيغن هاد النمرة الاخوان وانا يكفى الفلوس دوانا غير اللي يغرينا ياتي كيف شي غام الفلوس. المهم تيشوف لا المحسنين اللي راه ذامي كيمشي السطر ديال غالوليات ازريق شمر تيدي غار الشوارع هادشي غير المحطة ما زايا اذا ما غادي تستمتنا الرسالة ربما غادي نرسلوها بالعربية. اخوان اصحاب ذوي القلوب الرحيمة الدال على الخير كفاعله، فالله يجازيكم بخير. النمرة ديال الاخت الكريمة ولا غنعتبروها الام ديالنا حتى هي 0639 04 90 98 0639 04 90 98. الله يجازيكم بخير الاخوان ديالنا. واخا كيما المهم وكاين ما في غير من الكلمة. اذا الاخوان ديالنا الله يجازيكم بخير. لا المحسنين الحمد لله الين الجمعيات اللي تخدم. انا شوف انا ما بغيت الفلوس ما بغيت عرفت شنو بغيت. انا بغيت الحق ديالو بغيت هذا الحق يتحقق. حيت انا راه بلادي انا. واش قال لي هذاك ولد خويا قال لي سير لدار عزازه. قلت لي على انت قال لي هذيك البلاصة انت اللي فاش بنيتي راه انا اللي خصني نحاسبك. راه سبقت امك وسبقتك انت على هذه البلاصة انت بنيتي الدار سميتو وجيتي تقول لي وتجي وتقول لي سير لدار عزازه. علاش ما تمشي لدار عزازه وتيعيرني غتفوق نسيان التوضيح. حنا راه الاشارة وكيف ما شرت في البداية ديال الفيديو حنا كمنبر اعلامي نلتزم الحياد نستمع الراي وللراي الاخر وكنحتفظوا بحق الرد لكافة الطرفين فالرد مكفول للجميع. فالله يجازيكم بخير اخوانا المسؤولين ديال التصويره. فعلا الا كانت هاد السيدة هذه الكلام ديالها بصح راه هادشي كيأثر في النفس واكيد انه يأثر على كل من سيشاهد هذا الفيديو ولا هذا الروبورتاج. فكنحييكم جميعا بتحية الاسلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا. انا كنطلب اللي مشى الوكيل اللي مشى هاد زمان يكون راه وهادو ما كيعرفوش الموت سوا دارك الفلوس سوا دارك النفوس سوا دارك هنا دارك هنا. بلاتي نقول لك واش خويا كاع الكبير كاين هنا في الدار البيضاء وكانت عندي الساروت ديك الساعة كنسقي في النطفيه ديالو حيت دابا كلشي دا واحد العائلة وهضرات ليه المراة قالت لي حيد ليه الساروت وحيد ليه الساروت. ملي هضرت ليه قلت لها اخويا والشمش كثيرة الهضرة والشمش عباد الله والشمش عباد الله والماء ما كاين وخسر هذاك الموتور اللي كاين تما في اللي دايرين واحد الموتور دايرين واحد الجمعية واحد الموتور واحد البير وخسر. واخا حامض هذاك الماء واخا حامض هذاك الماء كان اعتق به ونسقي البيدو ديال 5 لتر في الجامع عباد الله. الفقيه تيشوفني لا عنده اليوتيوب باش يشوفني الا كان كذب سعادة الفقيه يقول لي انت كتكذبي ياك الجامع فين كنجيب الفيديو ديال الماء باش نعتق الروح وكلشي الجيران تيشوفوني وكنضرب كيلومتر ونص باش نجيب البوديزه ديال 5 لتر وعيط لينا هنوري كلشي جالس ريان وكلشي عباد الله. هاكين كيوسينينا هاكين كاس تيقابلنا اللي غاتوركي غير مسخوط الوالدين هاكين كيقابلني الناس ولا توري على راحتي هاتي فقسني بيني الكواش هاتي فسرغ الكواش بيني فسرغ الحوايج ناكرني نتاروانس هاتوري الجين حتى اللي غياب الوالدة دي يعقب منك ولا الوالدة هاتوري احترمني تقول لي انت غاسنتنا ما فاس نتكسا هاتي وين قن في الناس البيت راسنا كان الماكلة غدا البهايم زود كرا البهيم تقن في الناس كله ستغمانس هاتي مدني اللي يسندني هاتي راه يسلان راه كله زران غير اللي تيني غير العقوليه ان شاء الله على ربي ويغاس كذوب على ربي. كنطلب من المسؤولين الا كان كذب ديال المسؤولين. انا قلت هذا الشيء اللي كنقول راه انا راه انا حملت المسؤولية ديال هذا الشيء اللي كنقول. وهذاك الظلم اللي لاح عليا راه عندي الدليل ديالو. انا راه دابا علاش لاح ليا البيت ديالي علاش لاح عليا على حوايجي. نيت الخير الفيديو الاول كما جزاك الله خيرا. الله يخلصك. امين يا ربي اللي غيخلصك ربي اللي غيشد بيديك اللي يشد بيدي الله يشد بيديه. انا. بغيت هذا انا. الشيء غير اللي في الليل. جزاك الله خيرا. انا وليدي الرسالة تسليم استجالات الملك نصر الله باش ان شاء الله يزل. صافي جزاك الله خيرا. يا وليدي ان شاء الله ردت لك انا بغيت والله العظيم. مزيغ الله يجازيكم بخير اللي دار غير مثلا اللي تبع جريدة المواطن نيوز تحاولنا تبارطاجي الفيديوهات باش تنسلكم. اييه سيدي راه شي نقول لك راه ماشي مرة ماشي جوج، دابا راه شي نقول لك شي 5 اليوتيوب هذا هو الست. كتقصد باليوتيوب يعني المنابر سجلت معاهم. شكرا ام الحاجة باش نطول اكمل صبحة. جزاك الله خيرا. غير هذاك اللي في السويره راه سجلت معاه جوج، وهادو سجلت معاه جوج خطرات. ان شاء الله يكون خير ان شاء الله. سميتو راه الخامس هذا ان شاء الله يكمل صبحة. جزاك الله خيرا ان شاء الله. الله يرحم. شكرا لكم جزيلا متابعي مواطنين على تتبعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انا كنهضر غير بغيت.